نسخة كيف الشكل بتعملوا بسرعة؟ ما بعرف، هاي دبي جديدة 3D، ذيك اليوم شفتها على اليوتيوب. حرام طبعا تشبيه. بس ما هو هذا الشيء ما بيلعب، يعني انت هذا الشغل ما بتلعب. بس المشكلة خوفك الشيطان يصير، ترى الشيطان ما في. شوف شوف. قلنا لك قلت لي لا ارجع اسالني، ارجع اسالني.